يسعد أوقات الجميع. بظل الظروف الحالية من انتشار فيروسات وقريب حاد، بدي أعمل وصفة مناسبة. هي مضاد أكسدة، مضاد التهاب، بتفيد التهاب البلعوم يلي عنده سعلة، بتنظف البلغم، كمان بتفيد للهضم، للكبد، للمرارة. عندي بجيب فجلة نقية شوي كبيرة، وعندي عسل، يفضل يكون عسل كويس، عندي عسل شوكيات، وكاسة، وسكين أو معلقة. طبعا أنا الفجلة بقطع راس الفجلة مثل ما انكم شايفين وبحطه على جنب، ما بستغنى عنه. بعدين بدي ارجع احفر الفجلة. انا حفرت الفجلة وصارت عندي بهذا الشكل. طبعا ما بكب حتى اللي طلعوا معي هدول، بحطهم بسفل الكاسة. وهاي الفجلة معي بدي اعبيها بالعسل. حطيت يلي طلعوا من قلب الفجلة بسفل الكاسة، وهلا راح ارجع الفجلة واعبيها بالعسل. طبعا بترك الحبل السري بس بشيل نتفة منه مشان تنقط الفجلة. وهيك صارت الفجلة بعد ما عبيتها بالعسل. طبعا راح احط راس الفجلة، رجعها وغطيها، وهيك صارت جاهزة. طبعا انا بتركها من المساء للصبح. الصبح بكون منقطة وتاركة المي بسفل الكاسة، ونشرب المية وبناكل الفجلة. طبعا بتنعطى حتى للأطفال، وفينا نعملها حتى لو كنا صحاء وما عنا أي شي، مفيدة جدا. طبعا إذا طفل أو بعمر المدرسة أو هيك فينا بس نعطيه المي. ممكن الأطفال ما يحبوا الطعم اللاذع للفجلة، بس الكبار بياكلوا الفجلة وبيشربوا المي صباحا ومساء، وبالشفاء للجميع. صباحا هيك بتصير معي الفجلة، بيترشح كل العسل الموجود يلي جواتها. طبعا بناكلها وبنشرب الماء المرشح، وألف صحة وهنا.